السلام عليكم ورحمة الله متتبعي قناة دعم مدرسي. إذا مرحبا بكم. اليوم عندنا واحد المراقبة مستمرة أو لا كونترول كونتينيو ديال اللغة الفرنسية بالنسبة للمستوى الخامس، إذا ديال الدورة الأولى بخوميي سومستر. هذا المراقبة الثانية. إذا غادي نخدمو إن شاء الله ونراجعو شوية. إذا هنا لي لو تيكست اتونتيفمون et répond aux questions de compréhension، يعني قرا مزيان باش تجاوب على الأسئلة ديال الفهم. غنقراو النص. محمد ام لا شاس، يعني محمد عزيز عليه الصيد. سو ماتان اولا القنص بلوتو، ماشي يعني ما يعني كيعزز عليه القنص حيوانات البرية، لأن الصيد هو لا بيش، يعني الصيد في البحر لا بيش، وهذه لا شاس. سو ماتان il s'est réveillé de bonne heure، يعني هاد الصباح فاق. il s'est réveillé de bonne heure، فاق بكري. il a quitté la maison à 6 heures، يعني خرج من الدار مع 6. quand il a pris son fusil، سلاح باش غادي يصيد. son chien روكي l'a suivi، يعني الكلب ديالو اللي مسمي روكي l'a suivi، تبعو. il a marché dans les bois، les bois هنايا ماشي الخشب، ماشي هو تمشى في الخشب. لي بوا هنايا هي لا فوري، هي الغابه. en cherchant les lapins، يعني كان غادي في الغابه باش كيقلب. en cherchant هو كيقلب على لي لابان. اذا هذا ان بوتي تيكست ساهل. اذا كالي لو تيتر دو سو تيكست؟ اذا باين محمد et la chasse. اذا لو تيتر اي محمد محمد et la chasse. ولا غتكتب يعني بالجمله اللي يعني اللي مقاده لو تيتر اي، مثلا لو تيتر اي دو بوين وتكتبوا. الا كانت الكتابه ديال صغيره وغيساعك هنايا ممكن. combien y a-t-il de paragraphes dans ce texte؟ اذا شنو كاين؟ كاين ان سول paragraphe. il y a un seul il y a un seul paragraphe، ولا il y a un paragraphe، ولا نكتب واحد paragraphe. comment s'appelle le chien de Mohamed؟ ها هو il s'appelle Rocky. il s'appelle ولا le chien s'appelle Rocky. كتحرص على انك تكتب الاسم c'est un nom propre بالماجيسكول. اذا السؤال الموالي، محمد a quitté la maison، يعني محمد خرج من الدار à 6 heures à 7 heures à 8 heures. bien sûr 6 heures ها هي مكتوبه عندنا في لو تكست. غنكملو. سو تكست اي ديسكريبتيف ولا انفورماتيف ولا ناراتيف؟ اذا باش غنعرفوا ديسكريبتيف ولا انفورماتيف ولا ناراتيف، اذا هنايا ديسكريبتيف يعني كيوصف، وصفي. ملي كنلقى فيه لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف بزاف، كنلقى فيه النعوت بزاف. انفورماتيف ملي كيكون يعطيني معلومات. نغاتيف حكائي، يعني كيحكي ليا كنلقاه لي فيرب مصرفين في الباسي كومبوزي. سو ماتان il s'est réveillé، يعني فاق. وشنو بدا كيدير؟ كونت il a pris، اذا بدا كيحكي لينا هنا على اليوم ديال غوكي وشنو دار محمد بلوتو. اذا سي ان تيكست ناراتيف. اذا محمد veut chasser les lapins، les perdrix ولا les hirondelles. اذا هنايا على حساب لو تيكست ها هو il veut chasser les lapins. relève du texte un verbe conjugué au passé composé. un verbe au passé composé كاين بزاف. كاين il s'est réveillé، هادي s'est réveillé. عندي a quitté، عندي a pris، عندي a suivi. اذا هادو كلهم دي فيرب conjugués au passé composé. اذا غنخرجوا ان فيرب conjugué au passé composé غنديروا a quitté مثلا. اذا عندي a quitté.
ولا a suivi ولا a pris les بغيتي. عندنا quels sont les personnages dans ce texte. شكون هما الشخصيات في هذا لو تكست هذا؟ اذا عندي محمد et اوكي. ندوزو pourquoi محمد est allé dans les bois. يعني علاش مشى الغابة؟ مشى للغابة باش يصيد هادوك الأرانب. إذا pour chasser les lapins. pour chasser les lapins. pourquoi محمد s'est allé dans les bois. il s'est allé dans les bois. غتكتب il s'est allé dans les bois pour. إذا أنا نكتب مباشرة pour chasser باش يصيد. pour chasser les lapins. les lapins. محمد est allé dans les bois. يعني كنحذف هذه باش كنطرح السؤال، لان هذه بوركوا هي غنلقى بها الجواب. اذا هاد بوركوا بور. اذا الجواب غيبدا من محمد est allé dans les bois. اذا نمروا للغرامير. souligne le complément d'objet direct et entoure le complément d'objet indirect. هنا بالنسبه للمراجع ديال الفرنسيه راه كاين اختلاف بين pour communiquer en français و mes apprentissages. تفهمنا؟ اذا ما غاديش بنفس الدروس، اذا عندهم دروس شويه مختلفين. هذا الفرد هذا بالنسبه للناس ديال mes apprentissages en français، ماشي ديال الناس ديال pour communiquer en français. اذا من بعد وغندير الناس ديال pour communiquer en français الفرد اللي خاص بهم، لان ماشي ما عندهمش نفس الدروس غاديين بحال بحال. souligne le complément d'objet direct et entoure le complément d'objet indirect dans ces phrases. عندي نوفل parle à سليم، محمد regarde la télévision. اذا كاسهل طريقه باش كنفرقوا بيناتهم كنشوف لو فيرب، ها هو الكومبليمون. اذا هنا ها لو فيرب، هنا parle وهنا regarde. هادو كومبليمون à سليم ولا تلفزيون كومبليمون. اذا لقيت ان لو فيرب مع الكومبليمون هنا مفروقين بشي حاجه بحال هنا تتكون ولا دو. تفهمنا؟ وهادو تقدر تلقاها دي بلوريال. مثلا il parle ولا تلقاها دو. il parle du film دو اشنو تساوي دو بلس لو، لان ما كنقولوش دو لو، كنقولوا دو لا، لكن دو لو كتولي دو. تفهمنا؟ اذا نوفل parle à سليم. إذا بما أن عندي هنا سليم c'est un complément d'objet indirect on va l'entourer. محمد regarde quoi. il regarde la télévision. عندك تحبني أنا سطرت على هذه على حساب complément d'objet. إذا باش نوريك فين هو le verbe. relis chaque phrase à son type. quelle belle histoire. où se trouve le mausolée محمد 5. إذا هنايا باينين هذه سيت اون فراز اكسكلاماتيف وهذه سيت اون فراز انتيروغاتيف. لأن ما كاينش شي صعوبة في هذا السؤال هذا. هنا complète le tableau suivant. mon père pratique le sport. je mange une pomme. فين هو لو سوجي، فين هو لو فيرب، فين هو لو كومبليمون. إذا هنا بطبيعة الحال لو سوجي سي mon père. مالوش كيدير pratique. pratique quoi. le sport. je mange une pomme. هذه أشهر جملة كاينة في اللغة الفرنسية. je le sujet c'est je. هنايا عندنا pronom personnel، لأن sujet يقدر يكون pronom personnel، يقدر يكون un nom propre، un nom commun، un groupe de mots. je. إذا عندي هنايا mange le verbe manger وعندي لو كومبليمون اون بوم. غنمروا الان الصفحه اخرى. complète le tableau suivant. إذا l'orthographe. l'infinitif le participe passé. بالنسبه للبارتيسيب باسي ديال الفيرب ديال بروميي جروب اللي كيساليو ب ار، البارتيسيب باسي ديالهم دائما كيسالي ب اكسون. لي فيرب ديال الدوزيام جروب
اذا اللي عندهم اي ار ماشي كاملين اللي ديال الدوزيام جروب. اذا اشنو كيكون عندهم في البارتيسيب باسي؟ كيعطينا اي. بالنسبه ديال التروازيام جروب هادوك خصك تحفظ كل واحد والبارتيسيب باسي ديالو، فهمنا؟ اما بروميير جروب دوزيام جروب دائما ما فيهمش الاشكال في اي زمن في اي طون، ولكن تروازيام جروب خصك بحال فيان فونو بارتير بارتي. مهم خاصك نتا تحفظ كل فيرب بالبارتيسيب باسي ديالو. مونجي بما انه ديال بروميير جروب اذا غندير ليه او اكسون الف. اسكالادي بما ان البارتيسيب باسي عنده او اكسون يعني في الانفينيتيف راه كان عنده او ار يعني ديال بروميير جروب. اذا عندي اس كا لا دي اللي هي تسلق. غنمروا الان فومير. فومير ديال دوزيام جروب اذا عندي فومي. نوارسي اذا عنده هنايا الاي اذا عندي نوارسير. نوار سير. غنمروا الان هاد السؤال الاخر. entoure le participe passé dans les phrases suivantes. اذا باش كنعرف participe passé كنقلب على l'auxiliaire être ولا avoir وكنشوفوا شنو من بعد منه، راه هذاك لو participe passé اولا كنعرفوا من ديك التيرمينيزون ديالو. هنا جي فيني مون travail اذا جو هو السوجي اي participe passé ديال لو verbe avoir فيني هو participe passé ديال لو verbe finir. Nous avons mangé إذا هنا باين أن manger هو le participe passé. Ponctue les phrases suivantes يعني إذا خصنا نحطو les signes de ponctuation. Où se trouve إذا où هذه كنحطو بها أسئلة. إذا عندي هنايا علامات استفهام بوان هاد البوان هادي عندي هنايا quelle belle nature. هاد كال دائما كنشوفوا اننا كنبداو بها اون فراز اكسكلاماتيف خصني ان بوين ديكسكلاماسيون. ميسي مارك ان بوت اكسترا اوردينير. اذا هذه الاستاذ حطها في خاطر الاولاد اللي عزيز عليهم ميسي. ميسي مارك ان بوت اكسترا اوردينير هنايا عندي سي اون فراز ديكلاراتيف كي سو تيرمين بار ان بوين. avant de manger virgule je me lave les mains point. هنا راه كان خاصها تكون غير مينيسكول ولكن بالكتابه بعض المرات كيوقع الخطا. avant de manger يعني قبل ما كناكل فاصله. انا باقي ما كملتش الجمله لان avant de manger جمله ما عندها حتى معنى بوحدها، مازال غنكمل شنو درت. اذا الفاصله مثلا لو سوار في المساء فيرغول كنقول. اذا ملي كيكون عندي انديكاتور دو طون ولا دو ليو يعني واحد الحاجه اللي كنحدد بها زمان ولا مكان في بدايه الجمله كندير فاصله عاد كنكمل لو ماتان فيرغول. فهمنا؟ بحال هكا كنحط لا فيرغول عاد كنكمل لا فراز وكندير لو بوين ولا على حساب شنو عندي الجمله كيفاش دايره. اذا غندوزو للكونجي كونجوغيزون. عندنا الباسي كومبوزي عندنا لامبارفي. غنشوفو كونجوغ او باسي كومبوزي. باسي كومبوزي فين كيتطرح الاشكال؟ كيتطرح الاشكال واش غتستعمل اتر ولا افوار. بالنسبه لي فيرب اللي كيتصرفوا مع اتر راهم معروفين محسوبين. اذا ان شاء الله ما عقلتش واش حطيت واحد الصوره فيها لي فيرب كي سو كونجوغ افيك لوكسيليير اتر ولا لا. اذا غنتاكد وغنحطها لكم في صفحه الفيسبوك قناه دعم مدرسي. فين كيتطرح عاوتاني ملي كتصرف مع اتر خاصك ترد البال لان البارتيسيب باسي مع être il s'accorde en genre et en avec être نعم il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. يعني ملي كنصرف مع être خصني نرد البال مع لو بارتيسيب باسي باش لا كان فيمينا سوجي فيمينا ندير او كان ماسك بلوريال ندير اس كان فيمينا بلوريال نزيد او اس. اما ملي كيكون مصرف مع افوار هذيك الدنيا هانيه كتحط غير البارتيسيب باسي ما كيوقع عنده حتى تغيير. بحال هنا مونجي كيتصرف مع افوار اذا جي مونجي تويا مونجي ما كيتبدلش لو بارتيسيب باسي elle a mangé. بالنسبه للدوزيام جروب عنده قلنا البارتيسيب باسي كيسالي
بإي. j'ai fini. nous avons fini. ils ont fini. إذا ما عندناش إشكال بروميي جروب دوزيام جروب. المشكل هو في بارتيسيب باسي ديال لي فيرب ديال تخوازيام جروب، وفي قلنا في هذا لاكور ديال بارتيسيب باسي مع السوجي. هنا نقصت ليكزارسيس واحد، نرجعوا ليه دابا عاد نكملوا. مي سي فيرب او طابلو سويفون: فومير، اسكالادي، نوارسير، الي. اذا الي باين هو ديال تخوازيام جروب. اذا عندي اسكالادي ديال بروميي جروب، اسكالادي. عندي فومير اي نوارسير ديال دوزيام، ماشي غير لانهم عندهم اي ار صافي راه ديال دوزيام جروب، لا، نوار سير. اذا علاش؟ لان مع نو كتبان عندهم ديك اي دو اس. نو فوميسون، نو نوارسي سون. داكشي علاش هما ديال دوزيام جروب، لان راه كاين اللي عنده اي ار ماشي ديال دوزيام جروب، بحال بارتير. بارتير هو عنده اي ار ولكن ماشي ديال دوزيام جروب. نرجعوا هنايا كونجوغ ا لامبارفي. لامبارفي خاصك تكون حافظ لي تيرمينيزون فقط، كاين حتى حاجه صعيبه في لامبارفي. اذا لي تيرمينيزون شنو هما؟ ا اي اس، ا اي اس، ا اي تي كتبان فيه اي، اي او ان اس، اي او زد، اي او ان تي. صافي هادشي اللي كاين في لامبارفي. جو ريغاردي، نو كتكون معاها اي او ان اس، نو regardions. Vous regardiez. On a la EZ. Tu regardais. Regardez. Bel AIS. Elle regardait. هنايا نسيت AI هنايا. أو عدا IEN T. Elle regardait. Regardez. AIEN T. On passe à la quatrième question. Conjugue au présent. سنصرفو هنا في لو présent. إذا البريزون ديال premier groupe deuxième groupe باين، troisième groupe دائما اللي فيه الإشكال. إذا هنا je suis عندي être، tu es، nous sommes، ils sont. هنا être avoir pardon j'ai. إذا vous avez، tu as، nous avons. هنا le verbe aller c'est un verbe du troisième groupe. nous allons كيتبدل ملي كيكون مع je و tu و il كيتبدل. ils vont. lexique. Remplissez le tableau suivant par les noms des villes et les noms des pays. إذا هنايا لي فيل لي بيي غنحطو كل اسم في بلاصتو. كازابلانكا بطبيعة الحال فيل، كازابلانكا. مالي سي ان بيي دولة. Salé c'est une ville. France c'est un pays. Hollande c'est un pays. Hollanda. إذا 1 2 3 4 5 6. إذا Paris c'est une ville. دائما avec une majuscule لأنه un nom كيتسمى un nom propre، اسم علم. إذا مازال ما كمل الفرد. Complète le tableau suivant. Pardon. إذا عندنا هنايا بيي ولا فيل نون دابيتون، يعني الدولة أو المدينة والاسم ديال الساكن اللي كيسكن فيها اش كنسميوه. إذا بالنسبة لكازابلانكا، الناس اللي ساكنين في كازابلانكا كنسميوهم ان كازابلانكي ولا دي كازابلانكي فيمينا كازابلانكيز. إذا عندي كازا، كل واحد يقلب على المدينة ديالو على حساب الاسم ديالها ويشوف كيفاش كيتسمى السكان ديالو. Parisien, c'est un habitant de la ville de Paris. Maroc, c'est un Marocain. Ou Marocaine pour le féminin.
صالي بالنسبة لمدينة سلا on l'appelle انسلاوي. سلا oui. Je relis chaque mot à sa définition. يعني هنا من le nom à la définition, من la définition au mot. École, lion, voiture. C'est un moyen de transport. C'est un animal. يعني نعم البدية بعض المرات كنعرفوا شنو باغيين. C'est un animal sauvage qui est carnivore. C'est le roi des animaux. C'est l'endroit où on apprend à lire, à écrire et à compter. إذن l'endroit مكان يعني c'est l'école. Un animal, bien sûr, c'est le lion. Un moyen de transport, c'est une voiture. إذن production de l'écrit. production de l'écrit هي اللي فيها الإشكال كاع عند الأغلبية ديالكم. Présente-toi en quelques lignes. يعني خصك تقدم راسك في بضعة أسطر. لا بغيتي تقدم راسك أول حاجة كتبدا بها إذا tu salues خصك تسلم على الناس اللي غتقدم عليهم راسك مثلا. اولا بما اننا غنكتبوا حنايا هنايا غادي اون فا با سالوي غنبداو مباشره لاننا في ليكسبرسيون اكريت ماشي في ليكسبرسيون اورال. غادي تبدا اول حاجه لو نون. جو مابيل اذا غتكتب اما جو مابيل دو زيل دو بي دو زيل جو مابيل ولا جو سوي فلان اولا فلانه ولا سي موا فلان يعني انا هو فلان. Je m'appelle, je suis, mon nom est, mon nom est. صافي كتسالي من الاسم ديالك كدوز السن ديالك. جي شحال من سنة يكون عندك بين 10 11 9 10 11 هادو هما السنوات اغلبيه ديال 5e اني. جي 2 ans 3 ans اذا 9 10 ans 11 ans. اذا علاش كتكلم عاوتاني كتكلم مثلا على فين كتعيش. جابيت فهمنا جابيت ولا المهم ماشي مهم الترتيب اي ترتيب درتي. جابيت هاد جابيت راه بالاش ما كتكتبش الملاصقه جابيت لان بزاف ديال التلاميذ كيديروا هاد الخطا ديال جابيت كتعطي العنوان ولا المدينه ولا شوف انت على حساب شنو بغيتي. جابيت كازابلانكا غابة مراكش. اذا مرحبا بجميع المتابعين بجميع مدن المغرب. غدوي دابا على النيفو سكولير ديالك فاش كتقرا. اذا كتقول جو سوي élève de la 5e année de la 5e année primaire. à l'école كتكرس الاسم ديال المدرسه ديالك. à l'école تتبداها بالماجيسكول. فهمنا à l'école فلان فلانيه مثلا. نبداو جيم شنو كيعجبك. j'aime le sport, j'aime le karaté, j'aime jouer avec le football avec mes amis. اذا j'aime la musique, j'aime شوف اي حاجه كتعجبك لا ليكتور لا ناتاسيون اي هوايه من الهوايات ديالك. الا قدك وبغيتي تزيد غتكلم على لا فامي ديالك. mon père s'appelle شنو الاسم ديالو فصيله il est كتعطي المهنه ديالو ولا اي مهنه تخيلتيها من راسك. il est كذا غدوز نقطه. ma mère s'appelle الاسم ديالها elle est فيرغول elle est شنو الخدمه ديالها. كدوز على الاخوه والاخوات هما كتكلم عليهم. جي شحال ديال لي فخير اي واحد العدد ديال لي سور. اذا هذه الطريقه باش كتعرف براسك. جو مابيل فلان ولا جو سوي فلان ولا مون نون اي. جي 10 ans جي 9 ans j'habite à je suis élève de la 5e année primaire à l'école فهاد المدرسه سميتها. j'aime le sport la natation la musique اي حاجه كتعجبك. mon père s'appelle فلان il est
policier, il est professeur, il est كذا, il est agricole, il est agent de sécurité. اللي بغيتي. ما مير سابيل فلانة، الي كانت خدامه كتعطي الخدمه ديالها، ما كانتش خدامه كتكتب فام دو فوايي يعني ربة بيت، فام دو فوايي. جي ان فرير اي دو سور، ماشي لي سور هنايا، جي ان فرير اي اون سور ولا دو سور على حساب داكشي اللي عندك. هنايا غنمرو غومي اون اوردر لي زيفينمون دو سيت استوار. اذا عندنا هنا واحد ليستوار، خصني غومي اون اوردر يعني نعاود نرتب هاد انا عطاك ترتب وتعاود تكتب. اذا باش كنرتب هاد ليستوار هادي كيكون عندي دي زانديكاتور طومبوريل، يعني واحد يعني اشارات ديال الزمان اللي كيخليوني نعرف فين هي البدايه بلا ما نفهم. نقدر ما نفهمش انا الجمله كامله، ولكن كاينين دوك الاشارات كيعطيوني بحال اونفان. اونفان كتشير للاخير، في الاخير. دابور يعني في الاول. ensuite من بعد. aujourd'hui يعني اليوم. اذا هذه بانت اونفان في الاخر. ensuite من بعد يعني في الوسط. بقات لي دابا غنشوف عندي دابور وعندي aujourd'hui. غنقراهم. d'abord elle distribue les rôles. aujourd'hui en classe la maîtresse propose aux élèves de jouer une pièce de théâtre. اذا هذه هي البدايه ديال الحدث. فهمنا؟ عطاونا يعني الفكره العامه ديال الحدث اش غيوقع اليوم في المدرسه. الاستاذه اقترحت على التلاميذ يديروا واحد يعني يمثلوا واحد المسرحيه. اذا ها دابور شنو دارت، ها اونسويت شنو دارت، ها اونفان شنو دارت. اذا هذا هو الترتيب ديال الاحداث. اذا اوجوردي هي الاولى، ثم دابور، اونسويت، اونفان. اذا بحال هكا كيمشي الترتيب ديال. اذا كنرد البال مع البدايه ديال الجمل، دوك لي زانديكاتور طومبوريل عفوا كيعطيوني الترتيب ديال الكلمات. اذا الى هنا ينتهي هذا الفرد، واللي بغاه دائما غادي يلقاه في صفحه الفيسبوك قناه دعم مدرسي، اللي بغى يطبعو ويعاود يخدمو. بالتوفيق للجميع ان شاء الله.